السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كنحاولوا اننا نقدموا لكم دوزيام سيونس ديال تي بي دو ميكروبيولوجي ابليكي. وميم شوز كنبغي نشكر اخ ياسر على المساعده ديالو في بريباراسيون ديال هاد لا سيونس هادي. شكرا اخويا عماد، شكرا اخويا ياسر، تحياتي للخوت كاملين ان شاء الله. وكنحاول اننا نشرحوا لكم هاد لا سيونس هادي بواحد الطريقه زوينه بزاف، ونحاول اننا نشرحوا لكم ايتاب باغ ايتاب جيسكا ليتاب ديال لي كالكول ديال الترانسفورمون و ترانسفورمون. سي هادوك غادي نخليهم حتى الحصه الجايه ان شاء الله. بوغ هاد الحصه هادي غادي نهضروا على ترانسفورماسيون ترانسميرت دي سيل بكتيريان. اوسي غادي نحاول نهضروا على الجيل داغاروس، كومون اون ا بريباري لو جيل داغاروس و كومون اون ا في لو جيل داغاروس. اوكي، بور دابور غادي نباسيو لا فوي ونشرحوا اون لين كما درنا في لا بروميير سيونس، ونتمنى ان شاء الله اننا نشرحوا لكم داكشي بطريقه زوينه ان شاء الله. وسمحوا لنا بزاف على البرويون اللي كاين في هذه البلاصه، حيت ما كاينينش ميو كو سا. وشكرا. يلا على بركه الله غادي نبداو بالترانسفورماسيون. غنبداو بالبريباراسيون ديال الجيل داغاروس. الجيل داغاروس كنعرفوا بان لي شنو كيدير لنا ملي كنديروا الجيل داغاروس. عليه شنو كيدير لنا؟ اول حاجه كيدير لنا سيباراسيون دي فراغمون دا دي ان سولون لا تاي ديفيرون. يعني عندنا لا تاي كتكون بلي بوتيت، كيكون هو لو بلي هو اللي كيهبط لتحت دغيا. كل ما كان بلي بوتيت كل ما كيكون هو لتحت دغيا. بالنسبه لي فورم ديالهم كاين عندنا 3 فورم ديفيرون. عندنا سيرون رولي وعندنا لينيير وعندنا غولاشي. سيرون رولي توجور كيكون لتحت، لينيير كيكون في الوسط، غولاشي كيكون اون. بالنسبه لا كونسونطراسيون دان جيل داغاروس، حنا غنشوفوا كيفاش كنعرفوا لا كونسونطراسيون دان جيل داغاروس، وغنعرفوا كيفاش كنشوفوا لانتونسيتي دان كورون، وغنعرفوا لا كومبوزيسيون دو شارج. من بعد دابا غندوزو المانيبيلاسيون ديال جيل داغاروس. كيفاش غنمانيبيليو لا جيل داغاروس؟ اول حاجه كنبريباريو داك لو جيل، كنديرو حنايا باش نعرفوا بالنسبه للاخر لا كونسونطراسيون ديال جيل داغاروس. كنحسبوها بهذه الطريقه هذه. عندنا 0.7 ياك ياسر، 0.7% هي 0.7 غرام بار 100 مليلتر ياك. دونك حنا شحال غادي نديرو ديال الطومبون؟ غنديرو 40 طومبون دو ميغراسيون، 40 غرام، 40 مليلتر. دونك خصنا نعرفوا شحال من جيل داغاروس غادي نديرو بالغرام. دونك غنديرو 0.7 بار 100 مليلتر اكس. هنا ما عارفين شحال، هنايا عندنا ديجا 40 مليلتر. يعني شحال تخرج لنا 0.28 غرام. يعني منين نمشيو ونديرو اون في 40 مليلتر دو طومبون دو ميغراسيون plus 0.28 grammes d'agarose. Il est insoluble, donc il faut de chauffer pour devenir soluble. Et on a ajouté 2 microlitres de bromure d'étudium pour la fluorescence. نتمنوا هاد لا بارتي تكون مفهومه. وندوزو دابا البريباراسيون ديال ليشانتيون دا دي ان. ديجا في لا سيونس اللي بقينا فيها في ليتاب دو بريسيبيتي كنا ستوكينا داك لا دي ان ديالنا ياك ياسر. فوالا. وزيد شرح هادي 2 ميكروليتر شنو غدير لا فلوريسونس كنديروها باش كنتبعوا داك لي فراغمون دا دي ان، كنتبعوهم كنعرفوهم فين وصلوا، وكيبقى حتى لي تراس ديالهم. اكزاكتومون. On prend un ADN qui a déjà préparé pendant la séance précédente avec l'eau distillée stérile par 6 microlitres, et on ajoute aussi le tampon de charge 6 microlitres qui contient le colorant. هذاك tampon de charge fait واحد colorant pour suivre la migration, et le glycérol pour augmenter la densité d'ADN qui joue le rôle d'alourdisseur. هاد الجليسيرول كيتقنا داك الADN ديالنا باش ما يطيرناش في داك الاخر، في داك لي جيل اللي بريبارينا قبيله، باش كيتثبتوا بلاصتو. من بعد ها هي كيفاش كنبريباريو هذيك. كناخذوا واحد المشيطات عندها واحد سنينات دابا تشوفوها بوندون لا سيونس، واللي شافها راه شافها. كنشدوا داك لو جيل اللي بريبارينا قبيله وكنحطوه في واحد العيب بحال البانيو داير. هذاك هو الجيل ديال تروفوريز. وكنشدوا داك لي بوال وكندخلوهم كنخليو لي تراس بحال هكا. من بعد كنشدوا داك لا دي ان ديالنا. وريهم انشد ياسر شدنا
كنشدو داك لا دي ان ديالنا بهذه الطريقه هذه. شوف معايا، كنشدو لا دي ان ديالنا بهذه الطريقه هذه وكيكون عندك وكتهبطو فيرتيكالمون هكا، تهبطو هكا وكتبينيتري داك لا دي ان ديالك، كتبينيتري بهذه الطريقه هذه باك، وكتلوح داكشي ديالك لا دي ان تما وكتلوح ميم فاصون كتكمل العمليه ديالك. عندنا هنايا الاخر الميغراسيون كتكون من لو شون نيجاتيف فيغ البوزيتيف، تكون هكا. وهنا لي تراس ديال لي فراغمون دا دي ان، وهنا عندنا واحد السمير دا ار ان كنتسمى هادي. دونك ترانسفورماسيون بكتيريان، دابا غندوزو للترانسفورماسيون بكتيريان. حنايا درنا لو جيل داكاروز بريباريناه وعرفنا كيفاش وكلشي صايبناه ياك. ومن بعد في التالي ديال الحصه انا كيف كتشوفوا في التصويره دابا غتلقاو التصويره ديال كيفاش خرجنا في التالي الحصه. دابا غندوزو للدوزيام حاجه هي الترانسفورماسيون بكتيريان. La transformation bactérienne était le premier mécanisme d'échange génétique découvert dans le monde microbien. L'identification chimique de facteurs transformants a montré qu'il s'agissait d'acides désoxyribonucléiques libres dans le milieu environnant chez certains genres bactériens, comme Streptococcus pneumoniae ou le Bacillus subtilis ou l'Azotobactérie agilis. Ces bactéries peuvent passer naturellement d'une bactérie à une autre, conférant à cette dernière nouveau caractère ou le nom de transformation naturelle. Au cours de cette transformation, les cellules doivent passer à un état physiologique particulier, dire état compétence. Ces états, codés par un certain nombre de gènes chromosomiques, ici signalés par les conditions environnantes, rencontrèrent beaucoup de bactéries et à peu près des Escherichia coli ne possèdent pas de système naturel de transformation. Cependant, la plupart elles peuvent être rendues artificiellement compétentes. كيف ما غنشوفوا دابا كيفاش غادي نرجعوا واحد بحال Escherichia coli، كيفاش غادي نرجعوها à l'état compétence. كيفاش غادي نرجعوها؟ كناخذوا واحد كناخذوا الميليو ديال كنرجعوها باغ واحد لا ميثود اللي غنشوفوها دابا. قلنا بان كناخذوا كنونسوماسيون واحد الميليو ال بي دون البواط بيتري وكنديروا لها كنحسبوا لا دونسيتي اوبتيك ديالها باش ناريتيو لا كرواسونس باغ قلنا لاباري كي سميتها سبيكتروفوتوميتري. ملي وصلنا للدونسيتي اوبتيك ديالها ل 0.5 هنايا كنوقفوا لا كرواسونس. كيفاش كنوقفوا كرواسونس؟ كنهزوا داك الميليو ديالنا كنحطوه في لاكلاص بور ستوبي لا كرواسونس. من بعد كناخذوا منه 100 ميكروليتر وكنديروها في واحد التمبيراتور ديال 4 دوغري سيلسيوس بوندون 5 مينوت. ابري كنديروا لا سونتريفيغاسيون. ملي كنديروا السونتريفيغاسيون كيوقع لنا الكيلو سيرناج. كنزيدوا عليه ان دومي فوليم انيسيال ديال كلورير دو كالسيوم بليس 10 مليلتر ديال بلاسميد. من بعد كنخليوه في لاكلاص بوندون 15 مينوت. من بعد كنديروا له سونتريفيغاسيون. من بعد كنزيدوه 1/10 دو فوليم انيسيال ديال CaCl2. من بعد كنزيدوه 10 مليلتر ديال بلاسميد. من بعد كنخليوه واحد 4 اور وكتولينا لا سيلول كدوفيان كومبيتونس. اوكي دابا سالينا هادي احنا رجعناها كومبيتونس ياك. دوزيام ايطاب كيفاش غادي نديروا لا ترانسفورماسيون. لا ترانسفورماسيون كناخذوا تيب ستيرول كنزيدوا عليه 100 ميكروليتر ديال البكتيري كومبيتونت بلس 50 ميكروليتر دي بلاسميد انكيبي 30 minutes sur la glace. شنو كتوقع عندنا؟ كديمينا لاجيتاسيون تيرميك ادسوربسيون دي بلاسميد، يعني كيتفيكس لنا البلاسميد على سيرفاس دي باروا دي بكتيري. من بعد هذا هو لو رول ديال هاد البارتي هادي. من بعد ملي كنشدو داك لي سوليسيون ديالنا اللي هنايا كنحطوهم في باماغان ا تمبيراتور 42 سيلسيوس بوندون 1 مينوت. ابري كنديروهم في لاكلاص بوندون 2 مينوت. هاد العمليه هادي كنسميوها بشوك تيرميك. ملي كتوقع لنا ابسوربي. شنو هي ابسوربي؟ يعني البلاسميد كيدخل لنا على الانتيريور دي بكتيري. مفهومه هاد القضيه هادي؟ دونك احنا وقع لنا ترانسفورماسيون. ها هو البلاسميد دخلنا على الانتيريور دي بكتيري. كنديرو التيموان نيجاتيف هو البكتيري كومبيتونت، يعني با دو بلاسميد. شنو كيكون عندنا فيها؟ كيكون عندنا في ميليو ال بي بليس لامبيسيلين ميليو، وكيكون عندنا ميليو سيليكتيف كيكون عندنا با د كولوني.
وكان تيموان بوزيتيف هو البكتيري كومبيتونت بليس بلاسميد دو ريفيرونس، يعني عارفين حنايا لي كولوني ديالو، عارفين كلشي. دونك غادي نوقفوا الفهمه ديالنا في هذه البارتي هذه، ومن بعد الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على العلاقات وعلى الحساب ديال لي كالكول ديالنا بالنسبه لي كالكول ديال الفريكونس دو ترانسفورمون، ليفيكاسيتي ترانسفورمون، كومون فير المانيبيولاسيون باش نوصلوا لي كولوني، باش نديروا دينومبرومون، هذا باش نوصلوا داكشي كامل نهضروا فيه في الحلقه الجايه ان شاء الله. دونك كونوا على القرص، ابونا وخليو راسكم سيرون ليني باش ان شاء الله ان كنا نستافدوا بزاف. وكاين واحد لانونس ان شاء الله غادي نتحط في الجروب ديال بيولوجي اللي غيشرحوا لكم اخ ياسر حج. السلام عليكم الاخوان. بالنسبه خويا عماد ان شاء الله تيسالي يعني كلشي يسالي التي بي ديالو، من بعد نخصو شي وقيت في لافاك نطلبوا شي لونفي ان شاء الله ولا في الهول ان شاء الله، ونديروا مراجعه كما درنا العام اللي داز. بدا حساب داك ايكولوجي لي ستاسيون كنا درنا لهم واحد ريزيمي زوين. هادشي علاش لا سوا ديال جينيتيك لا سوا بيوموليكولير، الطلبه اللي عندهم ايكولوجي امكانيه ديال الايكولوجي يعني كاتبين داكشي مزيان ديال لي ستاسيون، يمكن لهم حتى يديروا نفس الطريقه اللي غنديروا حتى حنا عاوتاني ديال الريزيمي ان شاء الله كل الطلبه، باش الا كان عندنا شي فكره عاوتاني غلطه نعاودوها مراجعه، اذا كان عاوتاني هذيك كمل المعلومات ثلاثه فهمتي صافي، وان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. بون كوراج ان شاء الله. اهم حاجه ديالنا هي اننا نوصلوا المعلومات بزاف ديال الطلبه، اننا نبارطاجيو المعلومات اللي عندنا. دونك يبارطاجيو معنا عاوتاني الطلبه الاخرين المعلومات اللي عندهم. حنا كنخدموا عليكم نتوما وانتم تخدموا علينا، يعني حنا ماشي بالضروره يعني حنا اللي فاهمين، حنا ما غاديش ما فاهمينش داكشي يعني 100%، ولكن شويه داكشي اللي فاهمين من داخل هذا، ولكن نجمعوا الطلبه بعضياتنا نكونوا واحد. هادشي هذا راه العشيه كامله حنا خدامين عليهم اخوتي، وقسما بالله العظيم العشيه كامله وجينا وعطيناكم العصير، عطيناكم اللب العصير توبه عليك والله حق الله العظيم العشيه كامله. ها انتم حنا يعني خدامين العشيه كامله، وسمحوا لنا على الصداع اللي كان في الاخر، وميم طون الا كانت شي ايغرور درنا شي خطا شي حاجه، ما نتمنوا بانكم ما تهجموش علينا بواحد الطريقه اللي قبيحه، بانكم تجيو تصحوا لنا الاخطاء، وحنايا نتقبل الخطا. يعني مشكور اخويا مشكور، الله يحفظك انت اللي مشكور. كنتقبلوا الاخطاء، كنتقبلوا التعليقات كما كانوا، وان شاء الله نتمنوا اننا نكونوا في حسن الصوره بالنسبه لكم انتم يا اخوان. فالان غادي نخليكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الثانيه ان شاء الله، الحصه الثانيه الحصه الثالثه اللي غتكون على هذا التي بي هذا ان شاء الله. دونك بقات لنا اهم حاجه هي الحساب، والحساب ان شاء الله غادي نخصصوا له وقيت واحد اخر ان شاء الله نزيدو نفهموه اكثر ان شاء الله. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم ونتلاقاو من بعد.